السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناة. كنشكركم على كل التعاليق اللي خليتوا ليا البنات، كنشكركم على التفاعل ديالكم معايا، كنشكركم على الدعم ديالكم. فيديو جديد نتمنى يلقاكم كاملين بخير وعلى خير وانتم باحسن حال ان شاء الله يا ربي. كان هذا هو فطوري البنات، شاركت معكم الكيك اللي حطيته في اخر فيديو، كان اكثر من رائع البنات، يستاهل تجربوه. كيبقى طري واخا خليته خارج الثلاجة البنات، بقى محافظ على ديك الرطوبة ديالو بهذاك الدانيت اللي درنا فيه وبديك المعلقة ديال الشوكولاط ديال الدهن، بقى رائع. اليوم البنات كنت غادي نشارك معكم التقضيه ديالي، مشيت للسوق وبغيت نشارك معكم واحد الغديوه ديال الحوته البنات، بالدنجال وبخيزو او الجزر. المهم البنات هاد الاكلة ديال الوالدة ديالي من الصغر، اكله مميزة وكتجي لذيذة بزاف. هي في الحقيقة. المهم هنا كنشارك معكم التقضيه البنات، مشيت خرجت تقديت باش جبت معايا السمك. هنايا كما شفتوا داك التفاح اللي شاركت معكم لقيته ب5 دراهم كل تفاحة، هي تفاحة، التفاح هذا هو وقته. خديت كما كتشوفوا خضيره كاملة، مطيشه لقيتها ب3 دراهم، خديت البصيله حتى هي ب3 دراهم، البطاطا اللي دايرة 4 دراهم ونص، خديت الخيار، خديت شوية ديال العنب، الخوخ حتى هو لقيته البنات خديته ب5 دراهم غندير به عصير. وهذا السمك اللي لقيته البنات هذا لقيت ديال القرش، normalement انا كنت بغيت الفرخ لان هاد الاكلة كدار بالفرخ. المهم انا ملي مشيت نتقدى لقيت هذا القرش، تنظن كلشي كيعرفو. صافي البنات غادي نشارك معكم هاد الطريقة ديال هاد السمك هذا. المهم هو normalement البنات تنديرو بالفرخ، حتى بهذا جا غزال. المهم انا غادي نقول لكم الطريقة هاد الاكلة ديال الوالدة ملي كنا صغار وبقات عندنا مميزة هاد الاكلة وزوينه ولذيذه بزاف، ما كيعرفها حتى شي واحد، وما عمري لقيت شي واحد داير هذا الحوت بالدنجال وخيزو، خيزو ممكن، اما الدنجال ما عمري شفت شي واحد تيطيب به هاد الاكلة هادي من عند الوالدة. قلت غنشاركها معكم وكتجي اكثر من رائعة، اللي كلاها كتعجبو بزاف بزاف. المهم نتمنى تجربوها حتى نتوما. كما شفتوا البنات درت الشرموله الحوت ودرت الشرموله هنايا في الطنجره اللي غنرد فيها الغدا. صافي حكيت هذه مطيشه البنات كما تشوفوا، غادي ندير واحد الصلصه هي اللي غادي نطيب فيها هادشي. زويته بلديه راكم عارفين الشرموله نعاودها معكم، الربيع، الكمون، التحميره والبزار، بغيتو ديروا شوية الهريسه، درت شوية السودانية والقزبر معدنوس الثومه وصافي. ودرت مطيشه الحك، حكيت مطيشه نفس الشرموله درتها في الحوت، الربيع والثومه والكمون البنات والتحميره، الشرموله المغربية، زويته بلديه وزويته الزيت العادية. صافي هنا درت شوية ديال الماء مع الصلصه د مطيشه ومطيشه اللي حكيت. هنا غادي ندير نزيد خيزو او الجزر والدنجال، الباذنجان قطعتهم هكذا، كتقطعوهم هكذا طوال. صافي وغنزيدهم في هاد الشرموله هادي وغادي نحرك مزيان، ما كيحتاجش الماء كثير. المهم الا بغيتو ديروه في الطاجين غياخذ لكم وقت اكثر، وحنا انا كنت خرجت تقديت البنات، ما عنديش الوقت بزاف باش نردو في الطاجين، والوالدة كانت كطيبوا لينا هكذا في الطنجره ماشي في الطاجين. لو بغيتو قلت لكم ديروه في الطاجين غادي ياخذ لكم وقت اكثر، غتردوه يعني على المهل وتخليوه. اما هنا في الطنجره ما تياخذش وقت كثير، الدنجال راكم عارفينه وخيزو الحوت دغيا تيطيب. المهم ما جيت نقاد ديك الخضيره اللي جبتها البنات حتى طابت ليا هاد الغديوه. صافي غادي نستفت الخضرة وستفت هذا قلت لكم هذا القرش ما كيكونش فيه الشوك نهائيا، تكون غير هبره البنات. صافي درتو من الفوق هكذا، خاصة غير فلفله حارة، حطيتها ونسيتها. المهم صافي شلت غير شوية المياه هي اللي درت، وغادي يطلق الماء ديالو كما غتشوفوا معايا. صافي هكذا غادي نسد عليه. انا البنات درتو في الطنجره ديال الضغط، سديت عليه ولكن نقصت عليه غير واحد ربع ساعة، لان صافي غادي تلقاو كلشي عاوتاني طاب كما غتشاهدوا معايا. صافي سديت عليه ونقصت عليه البوطه. وصافي البنات، وغادي ندير ليه واحد ربع ساعه. صافي راه دغيا كيطيب، عرفتو خيزو والدنجال تياخذوش وقت. شفتوا قصت عليه البوطه صافي. وغادي ندوز البنات نغسل هاد الخضيره اللي جبت في هذا النهار هذا كما شاركت معكم. هذا هو الروتيني ديال اليوم، هذا النهار هذا. نتمنى يعجبكم. اللي كتعجبها الروتين تكتبها ليا في التعليق. كاينين بزاف اللي تعجبني الروتينات ديالكم، كنشارك معكم يوميات ديالي باش تحفزكم ونتوانس معكم وتوانسوا معايا. خليكم معايا. صافي البنات، كما شفتوا ما جيت نغسل هاد الخضيره او les fruits ديالي حتى كانت الغديوه وجدات. عدت لكم راه ربع ساعة ما غيفوتهاش. الحوت ما كياخذش وقت طويل، الجزر الدنجال ما تياخذش وقت طويل. شفتوا باقي فيه الماء، غادي نقص عليه البوطه، نجهد عليه البوطه وغادي نخليه ضروري حتى يعقد ليا. راه غير في الطنجره البنات صدقوني كيجي لذيذ. متاكدة كما غتشوفوني ما غنحطو في التبصيل غيبان لكم معلك ولذيذ. الا لقيتو الفرخ احسن واحسن، اكيد كيجي بالفرخ خطير. المهم اللي كتعرف هاد الاكلة تخليها ليا في التعليق. المهم انا ما نكذبش عليكم ما عمري شفتها عند شي واحد، ومني كانت كديرها لنا الوالدة وحنا ديما عزيزه علينا. روعه روعه، وفي الحقيقة اللي كلا عندنا كتعجبو. صافي البنات بقى لي غير هذا الخوخ هذا البنات. صافي كلشي درت ليه الخل، ضروري تتعقموا بالخل البنات. عرفتوا دابا les fruits شحال من يد كتقيسهم، راكم عارفين ملي كيكون الانسان تيختار يعني كاع اليدين ديال الناس في السوق تيدوزوا في هاد les fruits. ضروري ديروا لهم الخل او نقيطه ديال الجافيل باش يحيدوا منهم كاع ديك البكتيريا والميكروبات. من غير كورونا يعني كما كتشوفوا عزل عزل عزل، يعني شحال من يد كتقيسهم. وكاين اللي ما كينقيش les fruits، يعني كياكلوهم هكذا. من الاحسن يتغسلوا مزيان. صافي حتى القزبر معدنوس اللي جبته البنات حتى هو درت ليه الخل، وخليته بيد ما نوجد الغدا غادي نلقاه حتى هو. صافي نرقدو في هذاك الخل. صافي وجدت، صافي خليت هادشي كله يتسقطر البنات، وغادي نمشي نحط الغديوه ديالي. بقى ليا زدت غير واحد السلطة مع الفرخ صافي، وهاد شوية ديال les fruits الله يجعل البركة. شو البنات صافي هنايا راه عقدات المريقه وداك الدنجال باش تعرفوا البنات بانه لذيذ، يعني نفس الشرموله كنديروها في الزعلوك، يعني راه حتى الدنجال كيتواتى مع الحوت. ما شاء الله كاين شي بزاف ديال الاكلات كانت كديرهم الوالدة. في الحقيقة عاد ولاو بحال دابا ديك المسقعه وداك الشيء حنا كنا كناكلوهم في الصغر. شفتوا البنات صافي حتى وقف ديك الزويته ديالو، زويته بلديه. جا اكثر من رائع، هو تيقول لها لكم. شوفوا راه من الشكل ديالو راه باين لذيذ البنات. بعد الغداء البنات خديت غير قهوة بيني وبينكم خفيفة، ما قديناش ناكلو. ما عرفتش انا ديما الحوت البنات كيبقى ليا في المعدة وما كنقدروش ناكلو من وراه. المهم حتى لاخر لحظة نط درت الوليدات هاد les sandwichs هادو، حيت ما درناش ال goûter، هادو اللي درت بهم درتهم للعشاء. غادي نشارك معكم بعجاله كما شفتوني البنات، كانوا عندي واجدين باش زوينة التحضيرات المسبقة. يعني غندير غير الحشوه، راه فايته مشاركة معكم هاد الخبيز هذا ديال الساندويتش، الخوخ البنات غندير به حتى هو دابا غندير به عصير. وكنت بغيت نشارك معكم في الحقيقة واحد العصير تنطيبو كيجي مع، ما لقيتش الليمون، قلبت على الليمون ما لقيتوش. المهم درتو عصير كما غتشاهدوه معايا. الخبيزات خليتهم كيطلقوا. هنا غادي نشحر غير بصيله وشوية ديال الفلفله، لا عندكم فلفله الوان ديروها. المهم انا هادشي اللي كان عندي. وهذا الدجاج، صدر ديال الدجاج تا هو قطعته هكذا على شكل طولي، تتنزل البصيله وفلفله. هنا حكيت واحد الضريس ديال الثومه كتواسى مع الدجاج وفلفله وبصيله ومع هاد الحشوه هادي. يعني شي حاجة بسيطة للعشاء البنات، سهلة. الا كانوا عندكم هاد الخبيزات واجدين راه حتى لاخر لحظة وغادي تحضريهم. والا كان عندكم عاوتاني حتى المدرسة للوليدات يكون عندك ديك الخبيزات واجدين، غادي توجدي غير الحشوه صافي وتعمريها لهم في الصباح. صافي غنزيد غير الدجاجة البنات، غادي نزيد سكينجبير. سكينجبير البنات ضروري كيتواتى مع هاد الوصفات هادو. شوية البزار، شوية سكينجبير، ودرت البنات شوية ديال التحميره. الا بغيتو شوية يعطي شوية الحموريه، كيعطي داك اللوين زوين. شفتوا ما كثرتش. وضروري من شوية ديال السودانية، هادشي تيبغي شوية ديال الحار. والوليدات البنات الاكثرية راكم عارفين غير les pâtes وهاد les sandwichs هما اللي تيبغيو هكذا، تيجيهم خفي، تجيهم الحاجة هكذا خفيفة، تيبغيو غير هادشي هذا. حنا تابعين غير وليداتنا، الله يحفظهم لينا ويحفظ لكم وليداتكم. هنا زدت شوية ديال المعدنوس في اخر لحظة. صافي البنات ها هو وجد. هادو ساهل، عشيوه خفيفة ظريفة. اللي تيبغي ياخذ افكار مرحبا. حتى حنا كنحيروا البنات شنو نديروا في العشاء. المهم فيما كندير شي حاجة كنشاركها معكم. صافي ها هما les sandwichs البنات، خفاف رائعين. راه قلت لكم شاركتو معكم. الا بغيتوهم البنات غير قولوا ليا ونحط لكم الفيديو ديالهم. صافي غادي نحلهم بحال هكذا البنات، وغادي ندوز نصايب العصير ديال الخوخ. ما تستغربوش، الخوخ خفيف ظريف. ها نتوما البنات غير الخوخ بوحدو صافي مع الماء وسنيده. من الاحسن تقشروه، كان هنا شوية باقي ماشي داك اللي دغيا كتحيد تزولو القشرة، انا غير صفيته وجا اكثر من رائع وخاتر. ماشي ضروري يكون الليمون، جربوه ردوا عليا الخبار. وصافي كما شفتوا هاد la sauce كيبغيوها الدراري، la sauce كنظن بيغي ديال كيبغيو بيغي. وصافي درت لهم شوية ديال les frites وعمرت هاد les sandwichs هادو. صافي درت الصلصه ديال بيغي ودرت عمرتها بهاد والحشوه اللي حضرنا. ممكن تزيدوا شوية الخس، ممكن تزيدوا شوية الزيتون. المهم انا قديت بداكشي اللي موجود في الدار البنات، قلت لكم راه حتى لاخر لحظة. وتفكرت عندي هاد les sandwichs هادو، وكنت جبت معايا هذا ستيك ديال الدجاج كان عندي. وصافي فكرت درت لهم هاد العشيوه. صافي هي هذه العشيوه البنات، حضرتها للوليدات، شوية الكاتشوب، شوية الموطاد، رافقت معاهم هاد les frites والعصير. الله يجعل البركة، كلينا تبارك الله والحمد لله وشبعنا. صافي وهاد العصير هذا ديال الخوخ هانتوما تشوفوا البنات غنخويه ما شاء الله، كيجي غزال وخاطر. راه صفيتو، درت صفيتو، بغيتو تصفيو صفيو، ما بغيتوش خليوه. انا هنا صفيتو هانتوما شفتوا كي كيجي. صافي ها هي عشيوتي، هي هذه. شاركت معكم نهاري بداكشي اللي فيه. نتمنى يكونوا عجبوكم هاد الوصفات اللي قدمت لكم. ما كنسخاش بكم كما ديما البنات. ما تنساونيش من الدعم ديالكم ومن التعاليق ديالكم، واللي ما دارتش ال like نتمنى دير like. شكرا لكم على كل كلمة كتقولوها في حقي، او كل كلمة كتشجعوني بها. خليت لكم الراحة، السلام عليكم.